سلام البنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. اليوم رجعت لكم اون فيديو فافوري، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. ميرسي بوكو بور لو روتور اللي درتو ليا مور اخر فيديو. انا توحشكم بزاف وصافي كما شفتوا غنحاول نولي اكتيف دو بلوس ان بلوس سور لا شين. دونك قبل ما نصور لا فيديو قلت غادي نصور لكم لا فيديو فافوري بيسكو بزاف د الحوايج عندي خاصني تنصب بينهم باش ما نساش شي حاجه، باش ندير لكم كلشي في الاول. فوالا دونك بغيت نبدا بلي فافوري. لا كتسمعوا صداع من بعد غادي نقول لكم علاش. اول حاجه نبدا بها هي لي ديماكيون كو جي ترو يوتيليزي بوندون هاد لي 3 موا. كاع هاد لي فافوري اللي كتشوفوا سي سون دي برودوي اللي استعملتهم في كاع هاد الفتره هادي ديال ليتي. سيتي هاد لو كومبو هذا، سورتو هاد لو ميسيلر ديال افين. Elle était magnifique صراحة. Elle démaquillait même le maquillage résistant, waterproof, l'eyeliner. Vous savez que أنا كندير بزاف l'eyeliner ou mascara. Donc هادي elle faisait l'affaire. Parfois quand je mettais des maquillages assez chargés sur les yeux كنت كنستعمل هذا حيتاش كما كتشوفوا فيه زيت و ميسيلر كيتخلط بفازي. ولكن هذا علاش ما كنتش كنخدمو بزاف، هو واخا كيحيد مكياج فاسيلمون ولكن كيحرق في العينين، كيحرق في العينين بزاف. دونك فوالا الا كانوا عندكم لي زيو سونسيبل évitez celui-là, sinon il est bien, il démaquille très bien. وهذه c'est une tuerie صراحه، ما نوضات لي لا حبوب لا والو. c'était la peau ديالي elle était au top، ما عرفتش grâce aux soins que j'utilise. اولا ما نوضوا لي لا حبوب لا حتى شي حاجه. دونك فوالا حتى دوك الحبيبات اللي كينوضوا اون فوا بار موا راكم عارفين ما نوضوش ليا. حاجه اخرى واللي هي هاد السيروم هذا جلي كيفي دو اوف. هذا نورمالمون كيتستعمل باش تحيدوا به دوك لي ريدول الصغيورين. انا حيد ليا فريمون كانوا عندي هادو تري فايون. تحيدوا ليا هنايا في جبهتي دوك ديال لي ريد اكسبرسيون، تحيدوا ليا من جبهتي. سينو هو فاش كديروا كتحسوا بواحد شويه ديال لا شالور طالعه لكم في الوجه، سي تو افي نورمال، راه كاتبينها فيه. دونك ما تخافوا ما تجي شي حاجه. كانت فيه شويه ريحه اسيدولي، جو بونس كو فيه ديزاغروم جو بونس. مي وي سينون الا كنتو كتقلبوا على شي سيروم اللي يحيد لكم لي بتيت ريدو، جو فو كونساي فورتمون تجربوا هذا ديال كيلز. دو توت فاصون كيلز elle m'a jamais déçu في كاع لي سوان اللي جربت ديالها. ندوز لكم واحد واحد لي برودوي اللي شفتهم وعاودت شفتهم في لاشين. هما هاد الكوماج مع الجيل نيتويون ديالو. هذا باش يعجبني. كانت عندي هنا واحد لاطاش اللي صافي تري لونطون هي عندي، كانت ناط لي واحد الحبوبه هنا كبيره، ماشي حبوبه، عرفتي دوك الحبوب اللي كيكونوا كيتقشروا كيديروا واحد القشيرات. كانت عندي هنايا وفاش مشات خلات لي واحد الدويره هنايا حمراء، ومن بعد مع الوقت بقات كتفونصا صافي حتى ما بقاش باغا تمشي. دوبي depuis que j'utilise هذا ما حيداش من première utilisation bien sûr, c'est normal, mais à chaque fois كنت كنستعملو لوجهي باش نقومي وجهي كنت كندوز حتى على مونكو. et depuis ما بقاتش فيا يا rien. vous pouvez تكونوا ديجا لاحظتوها في d'autres vidéos que j'ai fait avant كانت عندي هنا واحد لاطاش شويه نوار، ما بقاتش عندي. فوالا هادو petit prix. vous pouvez choisir le gel nettoyant à حسب votre type de peau. Et voilà, et vous faites votre mélange. Après انايا le gel nettoyant châtelier maintenant, donc تقريبا كنبقى فيه نص. donc pour 2 bouteilles de gommage comme ça vous pouvez utiliser un seul gel nettoyant. moi ما كانش بقى عندي هذا دونك خدمته من بعد comme gel nettoyant normal. ندوزو لي cheveux cette fois-ci avec ce shampoing. لاش كيسحبني عجبني لهاد الدرجه باسكو il était liquide. قلتها لكم فاش يلاه وصلني من عند لا مارك il était sous forme liquide، وحتى فاش غسلت بيه لا بروميير فوا ما كيرغبش بزاف، ولكن pourtant كيغسل مزيان في رواد الراس. il est doux pour les personnes اللي عندهم جلده ديال الراس sensible. هو pour tout type de cheveux et vous pouvez l'utiliser chaque jour. انا فريمون دغيا طار ليا دغيا سالا ليا، جيتي فريمون تري كونطونط utiliser لا لودور ديالو الى تري سوبتيل. ما هضرتش لكم على الماسك حيتاش الماسك ديالو مازال ما ساليتوش وما كنتش كنستعملو بزاف.
parce que moi عندي les cheveux un peu surtout d'abord منين je les ai coupés donc كيفاش كانوا عندي quand j'avais les cheveux longs كنت كنستعمل les masques surtout pour les pointes et tout parce que il était sèche في les longueurs وكنت كنستعملهم بزاف mais maintenant quand je les ai coupés ما بقيتش محتاجه لهذا ما بقيتش محتاجه لي ماسك دونك غادي نخليه حتى من بعد وغادي نستعملو هذا ننصحكم به كيتباعوا في كاع لي بارافارماسي بيوديرما سي اون مارك اللي معروفه سي اون مارك que vous pouvez retrouver partout mon meilleur ami ريكسونا هادو اللي كيطلعوا بحال هكايا هذا لودور العاديه جو سي يا بلان دو بيرسون يجيو يقولوا لي فيه الومنيوم داكشي صراحه انا ما عرفت الصراحه ولكن كنستعملهم واخا تيكون فيهم الالومنيوم لو بلوز امبورطون بور موا سي دو نو با سنتير موفي بوندون لا جورني وهذا يفوزي لافير نورمالمون هو خاصك ديرو في الليل والى جي توت لا نوي باش لغد ليه ما كتعرقش وداكشي مي بارفوا انا كنت كنصاف دوكو فاش كنستعملو الصباح ابخي ما دوش il tachait mes vêtements parce que il est blanc et dès que la tache ما كتبغيش تحيد كنفرك بالصابون د الحجره بحال باش كتبغي تحيد دونك فيت اتونسيون الا كنتو غتستعملوه لهاد القضيه هادي اخر حاجه في لي سوان هو هاد الماسك هذا ديال غلام جلو اللي جاي داير بحال هكا كيبان لكم فيه لي بايات وداكشي في الموف فيه ريحه شويه سكري انا هذا فاش وصلني صراحه كنت كنقول سي سور غادي يكون ان فلوب que je vais pas aimer et pourtant il m'a convaincu صراحه كيخلي لا بو ايبر دوس فاش كتحيدوه كيخلي لا بو ايبر دوس سورتو هنايا فاش كيكونوا كنبقى سيمانه ما درتش شي ماسك ما درتش ان غوماج هنايا كيكون عندي شويه لي غرين دو ما بو كيكونوا شويه حرش ابري سو ماسك لا بو كتولي تو دوس certes il est un peu cher ولكن صراحه زوين دوك لي بايات سي با ماشي دوك لي بايات هما اللي كيديروا لا في بيان سور سي جوست راكم عارفين البنات كيعجبونا داكشي اللي مزوق وداكشي ولكن في لي زانغريديون الاخرين جو بونس سي او كي اجيس باش يعطيو داك لو روندو بو دوس داكشي نعاود نرجع لي شوفو هذا le lisseur ديال Remington que la marque m'avait envoyé je l'ai pas mal utilisé avant quand j'avais les cheveux longs j'utilisais rarement des plaques ou du sèche-cheveux parce que j'avais les cheveux bouclés naturellement وكانوا كيعجبوني بحال هكاك دونك كنت كنخليهم مي دابا فاش قصير ما عرفتش ولكن ما كيتبوكلاوش مزيان بحال اللي كانوا كيديروا فاش كان عندي الشعر طويل وهذا كنستعملو غالبا باش ندير به دي بوكل je l'ai rarement utilisé pour lisser mes cheveux parce que ما كيعجبنيش les faits lisses sur mes cheveux mais j'ai utilisé pas mal de fois pour faire des boucles faciles d'utilisation rapide كيسخن دغيا و pratique surtout الا كنتو غتسافروا داكشي vraiment il a la taille de ma main alors que يدي صغيره comme vous voyez يعني pratique لا كنتو غتسافروا ويكاند فوالا وهذا لا مارك ريميتون تلقاوها في كاع لي سوبر مارشي جو بونس هذوك لي زانفيرون ديال 50 اورو تقريبا شي 500 درهم اي جو بونس الا كنتو باغيين ان ليسور مزيان هذا هو هذه لا مارش دو بري ديالهم. Pour les yeux cet été j'étais à fond les couleurs chaudes, les orangés, un peu les roses et les rouges. Donc j'ai pas mal utilisé les deux palettes de Huda Beauty, la Rose Gold et la Desert Dusk. Surtout هادي البنات je vous conseille إلا كنتو باغيين تشريو حاجة وحدة une seule palette dans votre collection هادي فيها des textures différentes les formats ils travaillent facilement par contre هادي واخا je l'adore mais je trouve que c'est une palette plutôt pour les personnes qui savent jouer avec le maquillage avec les fards à paupières حيتاش شويه les formats ديالها difficile à travailler sur les yeux انا ما كنتوش غادي تاستامبيوهم
assez ما غاديش يعطوكم روندو زوين. مي هادي جو تروف كو خدمات على لا فورمول. ابري جو بونس كو هدى ماشي جو بونس مي جو سي كو هدى بيوتي ا ريفورمولي هادي، دارت فيرسيون افيك دي فار احسن avec les mêmes couleurs bien sûr. Je l'ai pas essayé, je vais pas me racheter une autre palette alors que faire les mêmes couleurs, c'est du foutage de gueule je pense. Mais surtout pour الناس اللي شراو هادي باش كتخرج لهم وحده بحال هكا تقول هاد الثانيه احسن من الاولى. الوغ دوك الناس اللي شراو الاولى شنو زعما ضحكتوا عليهم ولا كيفاش؟ بغيف فوالا لا مارك هدى بيوتي تقدروا تلقاوها في لندوان. يا ان ستوند دو هدى بيوتي سي شير سارت مي سي اون باليت اللي عمرني انا ما ساليت شي باليت. يعني الا شريتو باليت جو مو ماكي تو لي جو عمرني ما وصلت افون شي باليت. جو بونس الا شريتو وحده ولا جوج زعما هادي و اون اوتر باليت يقدروا يبقى لكم حياتكم كامله تماكيو بهم. سو سون دي كولور اللي صراحه فاريي جو تروف. il y a du nude, il y a des pailletés pour les soirées et tout. Donc voilà. Et surtout هادي je l'ai utilisé surtout pour هاد النفا اللي هنا. Voilà le rose gold surtout et celui-là. غادي نسالي بجوج ديال لي برودوي اللي تاهما درتهم بزاف. سي دي روج ا ليفر وما عرفتش علاش عاوتاني في روج ا ليفر جيتي افون سور لي نود. واكتشفت انني في الكوليكسيون ديالي ما عنديش جي با اسي دو نود. جي بزاف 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 ديال لي كولور فونسي لي مارون لي برون لي فيولي. مي باغ كونطخ لي نود جون ني با اسي. وكنت جالتان اونتر سي دو ديور و شانيل. هذا ادريان ديال شانيل اي هذا شانيل ديال ديور. سو سون تو لي دو دي نود. غير واحد في لي طون بيج وواحد في لي طون روزي. هانتوما ها لا بروف كو ما عمر شي روج ا ليفر وصل عندي حتى لهاد الحد هذا. سورتو هذا ديال شانيل جو يوتيليزي بوكو. جو ميتي اون انكر ا ليفر او سونتر دو مي ليفر في الغوز وكندير هذا هنايا كيعطي واحد لي ديغرادي زوين que j'apprécie beaucoup. ما استغنيتش عليهم صراحه. و entre nous طلع لي في راسي داك لي في مات. سي بور سا جو me suis tournée vers هادو باسكو عندي دي روج ا ليفر نيود مات. j'ai pas supporté cet été. كنت باغا شي حاجه جلوسي هكا ما عرفتش واش قات لي عليهم. فوالا لي في سيتي تو بور سيت فيديو. نسيت ما نوريكم. كنت غنسى ما نوريكمش شكون كان كيدير صداع من قبيله. اجي هنا تادا يلا جبتها البارح. سي اون فيميل عندها شهرين. دي كوكو باقا كتخاف مني كتشوفني كتمشي تخبى من تحت لولي. دي كوكو الصباح جيت دازتا ودابا هي تسكت. مازال ما لقيت لها سميه. جو شيرش ان برينون كي كومونس افيك او. ايدي-moi في لي كومونتير شي سميه ديال شي قطه ماشي قط. لا بغيتي تمشي. aidez-moi pour trouver شي سميه ديال شي قط تكون فاسيل باسكو جي دي كوليك فرونسي اللي يقولوا لي عافاك سميه شي سميه اللي نقدروا نطقوها باش فاش نجيو عندك نقدروا نعيطوا عليها. دونك سي vous avez des propositions خليو لي في لي كومونتير. انا وقتها ديالي غادي نقول لكم تهلاو فراسكم بزاف ونتلاقاو في لا فيديو الجايه. باي باي.